محل ما كبير يعني صغير. قال لي شو بدنا نعمل فيه؟ قلت له بنعمل فيه private table. أنا كثير في ناس بيسألوني إذا أنا بعمل cooking course وإذا بعلمهم طبخ، فأنا فيني أعمل بقلب هذا المكان أكاديمية طبخ صغيرة، وبنفس الوقت experience للأشخاص اللي جايين مثلا على برلين وحابين يجربوا experience كاملة عن الطعام السوري، أكلة، تاريخها، كيف تنعمل، ثقافتها، جذورها، يعني يحضروا خليني أقول لك experience كاملة يعني عن الطعام السوري. المطعم حيكون طاولة واحدة، بيجوا الناس وبيحجزوا عليها بجوز من قبل بشهور لحتى ياخذوا هي الفرصة بأنه هن يقابلوا الشيف ويطبخ لهم الشيف ويحكي لهم قصص الطعام ويحكي لهم شيء عن جذور هي الأكلات. وممكن بعض الأحيان كمان يكون في أكل يعني مطبوخ fusion food، يعني هو مو 100% authentic Syrian food، يعني مو أكل سوري أصيل، لا، مع تداخلات من الثقافات يلي السوريين سافروا لها.